نكون دخلت في 200 واحد هيدا تقريبا. كنتعرض للخيانه بزاف، ما عارفاش شنو هو السبب بالضبط. مثلا كذوب، كنحصل على بنادم شي حوايج بزاف د الحاجات. يعني حتى انا بديت كنخون، يعني كنعمل واحد جوج، المهم ما نقدرش نعمل واحد، ضروري خصني نعمل ثلاثة اربعة باش كنرتاح، ضروري ضروري ولا بد. عادي كانت صاحبتي معاه وما كانتش صاحبتي، يعني كانت من بعد عاد رجعت صاحبتي، يعني كانوا مع بعضياتهم وانا ما كنت عارفه والو. من بعد عرفت صافي، من تما حاولت انني نتجانب شي حاجة اسمها الحب، حيت اصلا الحب ما كاينش عندنا في المغرب، مرة ما كاينش. اصلا هذيك العائلة ما كانتش عندي معاها، mais جابت الهضرة وهضرنا وتقات لي معاه وانا قلت لها انا معاه، صافي يعني عرفناه صافي. تما شديت على بنادم، يعني ما زدتش كنبغي، ما زدتش يعني صار رجع كيجيوني الدراري كاملين بحال بحال، كاملين كيخونوا، كاملين كيخرجوا، كاملين كيعملوا، لا كلشي بحال بحال. وهذيك الغريزة فيكم صح، انا بدي ديك الغريزة ديالكم لصقتوها فيا انا بالخيانة طبعا. انا ماشي نقدر نقول لك خائنة، انا من الخائنات الكبار كنعترف بها. مثلا انا معاه ونكون مع واحد اخر ونقول له انا كاينه في الدار، زيد كاينين بزاف د الحوايج كيما كتكذبوا نتوما كنكذبوا حتى حنايا. ما كنعملش الذنوب كبارين، mais الا جات الصدفة نقدر نعمل كبارين. يعني شحال من صديق عندي ما عنديش الحساب، يعني شحال انا مصاحبه مع من واحد نقدر نقول لك ديك اربعة هيداك، كون خليتي لي شي فرصة كنت نقدر نحسبهم لك. لا سيمانه واحد. الزواج اصلا ما كنفكرش فيه، كنفكر حاليا في المستقبل ديالي، حيت ماشي الزواج هو المستقبل اصلا، يعني الزواج من بعد ان شاء الله. الا كان معامل، الا كان شي واحد راجل وموقد بك. انا عيني زايغه شوية، اللي شفتو كيعجبني، هذيك غريزة فيا. تينا عجبتيني، تينا عجبتيني. لا تزوجت طبعا، الخيانة ما كيبغيها حتى شي واحد. لا تزوجت ما نقدرش نخون الراجل ديالي. هايداك صافي، يعني بنادم عمل عقلو تزوج صافي، كتدخل سوق راسك. تربيت على الخيانة من حدي انا مازال ما مزوجه ما والو، طبعا غنخون ولا بد. الحق نهار اللي كتزوج راه كتبعد من بزاف د الحوايج اللي غيجيبوا لك المشاكل. شو هي ماشي مرتاحة، ولكن ما كتعذبش الصراحة، يعني ملي كيمشي ياخر كتجبر ياخر، المهم ما كتعذبش مرة. ضروري من احتياطات، ولكن ولا بد الاحتياطات طبعا ضروري. انا اصلا نذكر عليه شهادة دوامي. شو ما نقدرش ننصح حتى شي واحد، انا بيدي خصني ننصحني نقبل بحال هاد النصيحة راه تقدر تنصحني بها. لا ماشي غلطه، اسمح لي. علاش انت ما كتخونش؟ ايوا شفتي نتصاحب انا وياك. لا شي حاجة. شو الحب ما كاينش، والتصاحب اصلا ما بقاش بحال اللي كان شحال هادي، شحال من حاجة تبدلت، يعني ما بقاش داكشي اللي كان شحال هادي. يعني بنادم كتثق فيه كتبغي وكتجبر بنادم نسينا شابر مع الطريق في الاخر كيخونك. مثلا كان شحال هادي كتجبر بنادم عائلة مع العائل كيبغيها كتبغي مع بعضياتهم، كيقصدوا الدار. دابا ما كيقصدوش الدار. انا والله ما حامقه كنقول لك كاين صراحة، حنا كاملين كنخونوا، راه نتوما الدراري كيف ما كتخونوا راه حتى حنا كنخونوا. لا كنقولوا الصراحة، انا ما كنكذبش، نتوما كتخونوا حتى انا كنخون.